التصرف هذا تصرف خطا. ليش؟ لانك انت اول شيء فريقك انت كان خسران 1-0. انت مو فريقك فايز 5 حتى تيجي تقول السادس والناس تصفق لك، الله والله عاشت ايدك، انت بطل، انت كذا. لا، هذا تصرف خطا. ثاني شيء، هذا مو نادي، انت هذا الشيء حتى مع النادي غير مقبول، مو منتخب. منتخب انت، هذا منتخب. انا من اكثر الناس اللي احب عبد الله الحمدان. حتى انا والله. عبد الله الحمدان واحد من افضل اللاعبين اللي يشتغل للمجموعه، ما يشتغل لنفسه، يشتغل للمجموعه. واكثر واحد انا امدحه بالهلال لانه هو يسوي شغل جبار، ينزل 5 دقائق، ينزل 90 دقيقه، نفس الادوار ونفس يغير النتيجة. الحماس ونفس الروح ونفس الهذا. لكنه هذا التصرف خطا، وهو الولد نشأت. مقتنع. لا، بس خليك كمل. هو مقتنع انه التصرف خطا. خطأ فعلا. والدليل انه لولا شخص متربي بشكل عظيم وعنده حكمه، ترى ما راح ترى الانسان بالاخير عنده كبرياء. فعلا. صح. مع الضغط ومع الجمهور ومع هذا ممكن ياخذ كبرياءه ويوديه على جنب ثاني وينعزل. بالغرفة. بس هو لا، اجى اعتذر وقال كلام طيب. الرسالة منها انك انت هذا الشيء غير مقبول، خصوصا في منافسات حساسة. نشأت، شوف عبد الله.